ما يمكنش اصاحبي. علاش؟ تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله، امطار امطار غزيرة الاخوان. ناس ديال قطر الاخوان كيوزعوا هاد الجيليات ديال البلاستيك على حساب الشيء، يعني باش ما نفزقوش. المهم كيفرقوا مع الجمهور كاملين. فهذه الاجواء الاخوان قبل دخول الملعب لوسيل اللي غادي يشهد نهائي كاس العرب. سي ايمن، شنو كيبان لك في المقابله؟ واش غادي تاجل ولا لا، بما ان الماتش ديال الترتيب تاجل الشوط الثاني؟ الجماهير مازال كتساهل الجماهير واش ماتش غيكون ولا ما غاديش يكون. فغادي ندخلوا لداخل ونقربوكم من شنو واقع بالضبط لداخل والحالة ديال العشب، واش غادي يكون ان شاء الله واجد ولا ما واجدش. هادشي غنشوفوا ان شاء الله بعد قليل. يا ربي السلامه، يا ربي السلامه. يا ربي سلام. تبارك الله الاخوان، الشمس جهده ديال بصح. ديال الاجواء اللي كاينه حاليا بدولة قطر قبل النهائي المرتقب على الساعة 7. الاخوان كيفرقوا حتى المظوله، في اخبارك حتى المظوله كيفرقوا. قبل المباراة اكيد. يعني الناس ديال قطر الاخوان كيفرقوا المظوله وكيفرقوا هاد الاكياس البلاستيكيه. مظلة مظله، نشوف كيفاش كيفرقوا عليهم الاخوان. موجدين لكل شيء، موجدين لكل شيء، يعني عارفين الشا غادي تصب، عارفين كل شيء الاخوان. المهم كنتمناو الفوز للمنتخب المغربي، التوفيق للسي طارق السكيتيوي. سي ايمن، قراءتك للمقابله وشنو كيبان لك مع هاد سوء الاحوال الجويه؟ واش غادي يتاجل أكيد. ال finale ولا لا؟ سوء احوال جوية غادي تبعشر الاوراق السكيتيوي. تمو بدورهم كيتسائلوا بحالنا بحالهم واش غادي يكون تاجيل ولا لا. تاجلات الشوط الثاني مباراة السعودية والامارات. دابا حاليا رغم الامطار كنشوفوا الجماهير جاية وباغا تدخل وتشوف الحالة ديال العشب. هادشي اللي كنقول لكم يعني متابعينا الكرام. الحالة ديال العشب هي اللي غادي تحكم على المقابلة واش غتاجل ولا لا. الملعب ما مغطيش، وريهم الملعب زميل حمزه، الملعب هذا هو ما الملعب مغطيش. الاخوان اللي غادي تلعب فيه ملعب- النهائي أكيد ما ملعب. بين المنتخب المغربي ومنتخب الاردن بقيادة سي طارق سكيتيوي ملعب ما وجمال مغطيش، ملعب ما السلامي. مغطيش، ملعب ما مغطيش من الفوق. بحال ستاد خليفة اللي تاجلات فيه المباراة السعودية والامارات. هادشي اللي غادي نشوفوا واش غادي يقدر يكون تاجيل ولا لا. سؤال مطروح والاجابة عليه كاينه داخل الملعب. بقاو معنا شي الاخر باش تقربوا. المهم الاجابة الاخوان على المقابلة واش غادي تاجل ولا لا، غادي ناخذوها من داخل الملعب، لان دابا حاليا ما عرفناش شنو يقدر يوقع. يا قوية قوية الامطار. الشم جهده ديال بصح تبارك قوية الله. الأمطار. الشم جهده تبارك الله. الناس ديال قطر وزعوا على جميع الجماهير هاد الجيليات ديال الميكا، ووزعوا عليهم هاد المظلات الاخوان باش شنو مكتوب تما؟ وزارة الداخلية ولا شنو مكتوب تما؟ واو واو. وزارة الداخلية مكتوبة تما. صرصيط. انتم الاخوان بحال هكا زميلي ايمن، ها كيفاش غادي يدخل دابا ال terrain. سير ايمن باش نوريهم هاد الجيليات اللي فرقوا على الجمهور. المهم عطاونا هاد اللعيبات هادو على حساب الشط، وكيفرقوا حتى المظلات. الفوز للمغرب ان شاء الله. انت واثق؟ الكاس تاخذوا بالرباط. ثقة 100%. الكاس انا بحبكم بس ما نفوز ولكن الكاس بالرباط، الكاس بالرباط. خبيني معاك. من قبل ما نيجي. اما الناس ديال الاردن اخوان، الناس الجود والكرم، اما خبوا لينا التليفون على الشط. شنو ممكن تقول للجمهور المغربي؟ شنو ممكن تقول للجمهور المغربي؟ المغربي حبيبي وقلبي وعلى راسي، بس راح نفوز. حبايبنا والله، اخواننا. الله يحفظك. وعز الله يحفظك. الله يحفظك. ان شاء الله يا رب مباراة شحال حلوة. تنتهي المقابلة؟ شحال؟ مباراة حلوة ان شاء الله، وبنستمتع فيها وبننبسط ونطلع فيها اخوان وحبايب يا رب. والفوز للمغرب. لا هاي ما الكاس مش راح تطلع للمغرب. من قلبي يا اخي، ما كاس بتزبطش. للمغرب. شوف كيفاش دير لها. شوف اللي بيلعب احسن بيستاهل من الاخر. اللي يلعب احسن يستاهل. اكيد. والفوز هاي للافضل. الفوز الافضل. والافضل هو المغرب. بالضبط. الله يحفظك، الله يكبر بك. شكرا، شكرا، الله يحفظك. صافي، شكرا، الله يحفظك. Média, média, média. يمشي مع الجمهور. المهم الاخوان، زميلي ايمن راه مغطي دابا بهاد الميكا اللي عطاونا، واخا عطاوها لينا السي ايمن راه تسرسطنا مع هادشي كامل باش نقربوكم الاخوان من الله نقربوكم من كل صغيرة وكبيره باذن الله. امطار قوية قوية. شوف. قوية تبارك الله. هاد التسرسيطه ما تمشيش للخاوي السي ايمن. احنا على حساب المنتخب الوطني نديرو غادي نجيبوا الكاس للمغرب. كلشي على قبل المنتخب، ما عندناش مشكل نهائيا. ما عندناش المشكل. نتسرسطو نعاودو نتسرسطو. للملاحظه على انه كانت تسهيلات من طرف باش تحضر الجماهير الاردنية بقوة. اكيد. حنا عندنا la Coupe d'Afrique تقريبا شي 14 طيارة اللي جات اللي وصلت غير دابا. مغربي واحد يساوي 100 اردني. شيعات الجماهير المغربية راه حنا ما كندخلوش نتفرجوا، راه كندخلوا نشجعوا. واليوم غيسمع صوت المغاربة ان شاء الله. ان شاء الله بحول الله من قلب قطر. لا سي ايمن ماشي من تما واقيلا نمشيو. السلام عليكم. مكان الميديا من وين؟ اعلاميين اصفر. شكرا. المهم الشتا ديال بصح الاخوان، الشتا ديال بصح كاينه في هذا الاثناء بالملعب ديال لوسيل اللي غادي يكون فيه ال finale. المباراة ديال الترتيب راهم حبسوا، يعني الشوط الثاني توقف وتاجل. الله الله الله، شنو هو الضايه تما؟ واحد الضايه كبيرة الاخوان، نحاولوا. الله الله الله، ترى تصاصت. المهم نتمناو الخير ان شاء الله. هذه الجنبات ديال الملعب شوفوا كيفاش ولات. شتا امطار غزيرة جدا تبارك الله ما شاء الله، امطار غزيرة الاخوان. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. شوفوا معايا الجو كيفاش داير الاخوان، الجو كيفاش داير في هذه الاثناء. من فضلك جهز تذكرتك. Welcome to Lusail Stadium. Please get ready. الجمهور راه كيجي من هنايا، كيعطيوهم هاد اللعيبات اللي خدينا وكيعطيوهم les parapluies على حساب الشتا. ونتمناو توفيق للمغاربة. غادي نوصل على نهاية هاد البث المباشر الاخوان. من دابا شوية تلاقاو في بث اخر، تبقاو على خير. من دابا شوية الاخوان.